متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضروا فيه اليوم. كاين ثلاثه الاخبار اللي مهمين بزاف واللي كيهموا الراي العام المغربي. الخبر الاول كيتعلق بتدخل عاجل ديال السلطات الامنيه المغربيه لتوقيف واحد العنصر من الجماهير الجزائريه بسبب تصرف مشين واساءه مباشره للمغرب والمغاربه. والخبر الثاني كيتعلق باحتجاج رسمي قدمته الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم لدى الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم. والخبر الثالث بعد الشكايه اللي قدمتها الجامعه، الكاف غيرت كل شيء ورئيس الكاميرون دخل على الخط. نبداو على بركه الله بالخبر الاول. قبل ما نبداو بالخبر الاول خليكم معنا حتى الاخر، ما تمشيو فين، ما تنساوناش من لايك ومن البارطاج الفيديو وتشاركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل نهار جديد. اولا، توقيف مشجع الجزائري بعد تصرف مشين. من الاول قلت لكم من الاول حنا كنأكدوا ان المغرب بلاد الترحاب والاحترام، وان جميع الجماهير اللي كتدخل الى اراضيه لمتابعه المباريات الرياضيه تجد الترحيب والامن وتنظيم المحترف. ولكن في المقابل فإن أي تصرف كيخرق القوانين أو كيمس بالأخلاق العامة أو كيسيء إلى صورة البلاد والسمعة نتاعها كيتطلب التدخل فوريا وحازما من السلطات المختصة. وهذا ما حدث فعلا، إذ قام أحد المشجعين الجزائريين بتصرف مشين داخل الملعب العاصمة الرباط، حيث تم صور فعل غير لائق وقام بنشره علنا على شبكات التواصل الاجتماعي في سلوك وصفته الكثيرون باستفزازي ومسيء لأجواء التظاهرة الرياضية القارية. هذا التصرف أثار استياء واسع لدى الجمهور المغربي وطرح تساؤلات كبيرة حول دوافع هذه الأفعال، خاصة أنها ما عندها صلة بالرياضة ولا التشجيع النزيه الذي يفترض أن يسود في مثل هذه المناسبات. وحسب المصادر المطلعة فقد تحركت السلطات الأمنية المغربية بسرعة ومهنية، وتم توقيف المعني بالأمر وهو في طريقه إلى مغادرة المدينة ليتم نقله إلى العاصمة الرباط، نظرا لأن الواقعة وقعت في نفوذها الترابي، ويخضع الموقف حاليا للبحث والتحقيق من طرف الجهات المختصة بهدف تحديد جميع ملابسات القضية واتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة وفقا لما ينص عليه القانون المغربي. وهذا يجب التأكيد بوضوح، القانون يطبق على الجميع دون تمييز سواء كان شخص مغربيا أو أجنبيا، وأن المغرب هو كيستضيف التظاهرات الكبرى، ما كيستاهلش هذا السلوك هذا اللي داروا هذا السيد، هذا كيسيء الأمن تاعو والسمعة ديالو والقيمة ديال المغرب. ثانيا، شكاية الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم لدى الكاف. في خبر لا يقل أهميته علما من مصادر إعلامية مغربية مطلعة أن الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم قدمت شكاية واحتجاجا رسميا إلى الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم بسبب ما وصفته بالاختلالات التنظيمية وغياب الوضوح في تعيين الطاقم التحكيمي الخاص بمباراة المنتخب الوطني المغربي أمام المنتخب الكاميروني ضمن منافسات ربع النهائي كأس إفريقيا للأمم. أكدت الجامعة حسب نفس المصادر أن التأخر في الإعلان عن طاقم تحكيمي يعد أمرا غير مقبول، خاصة وأن الكاف تتوفر على جدول زمني محدد يجب الالتزام به في جميع المباريات البطولة دون استثناء. وأضافت الجامعة في مذكراتها الاحتجاجية أن هذا التأخر خلق حالة من الارتباك والتوتر لدى الطاقم التقني واللاعبين وكذلك لدى الجمهور المغربي الذي كيتابع المنافسة بكل شغف واهتمام. ومما زاد من حدة الاستغراب والقلق هو أن الطاقم التحكيمي الذي تم الإعلان عنه في وقت متأخر يضم حكم وسط من مصر وحكام تقنيين الفار من الجزائر. وهذا الأمر أثار تخوفا مشروعا لدى الشرائح الواسعة من الجمهور المغربي، خاصة أن المنافسة دخلت مرحلة الحسم، وأن أي خطأ تحكيمي قد يكون له تأثير كبير على مسار المباريات والنتائج نتاعها. وشددت الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم على أنها لا تتهم أحد ولا تشك في نوايا أي طاقم تحكيمي، ولكنها تطالب فقط بالوضوح،
احترافية وتكافؤ الفرص واحترام القوانين ومساطر المعتمدة. وختمت الجامعة شكاياتها بالتأكيد على أن المنتخب الوطني المغربي يدخل هذه المباريات بروح رياضية عالية وبعزم كبير على تشريف كرة القدم المغربية، مطالبا في نفس الوقت بتحكيم نزيه وعادل. وغندوزو ثالثا تقارير حصريه كتاكد باللي الكاف بدلات كل شيء، وهذا الشيء جا من بعد ما اكتشفات اسماء الحكام اللي كانوا مرشحين يقودوا الماتش المغرب والكاميرون، ومن بعد ما تقدمت الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم بشكايه رسميه للكاف، وزاد دخل حتى رئيس الكاميرون شخصيا على الخط. متابعينا الكرام، غادي نناقشوا فيه تطورات، هذا الفيديو نناقشوا فيه تطورات حصريه وعاجله بعد ما تظهر على اسماء الحكام ديال الماتش المغربي والكاميرون اللي غادي يلعب غدا ان شاء الله الجمعه. وكان الهضره حتى على شكايه رسميه تقدمات بها الجامعه الملكيه للكاف، وفيها تفاصيل مهمه بزاف في هذه اللحظه. كلشي تبدل. باش تعرفوا باللي الامر كان فيه شي حاجه ماشي هذيك، خصنا نعرفوا ان اولا الجامعه الملكيه ما دارتش شكايه عبثا، وثانيا كان تدخل رئاسي كاميروني بشكل مباشر. وملي كيكون عندك رئيس جامعه بحال السيد الفوزي راه تقدر تنعس وانت مرتاح، حيت الامور ولات دابا مرتبه مزيان. تصوروا معايا نوضوا الصباح ونسمعوا باللي كاينين جوج نتاع الجزائريين في الفار وحكم وسط المصري، وفي نفس الوقت تلقى باللي جامعه دارت شكايه وواقفه على حقها. من بعد هذا الشيء خرج مصدر جنوب افريقي مقرب من الكاف وقال باللي ما تمش بعد الاعلان الرسمي على حكام الماتش المغربي والكاميرون. وهذه المعطيات كامله كتخلينا نفهموا باللي شي حاجه كانت كطيف في الخفاء، وان شكايه القشع جات في الوقت المناسب. وحنا عارفين باللي اكبر مشكل في كره القدم الافريقي هو التحكيم، والتاريخ كيشهد على هذا الشيء. ومن السبعينات القرن اللي فات والمغرب كيتظلم، ودابا زاد حكم مصري، جوج حكام جزائريين، واحتمال مواجهه بين المغرب والجزائر. هذا الشيء كله خلى الكاف تتراجع في اخر لحظه وتوقف الاعلان الرسمي. وزيد على هذا الشيء رئيس الكاميرون اعلن على مكافاه ماليه كبيره للاعبين قبل الماتش المغرب باش يضغط ويرفع المعنويات. وهنا كنقولوا بالوضوح ما بغينا حتى شي ظلم، الى لعبنا وخسرنا بشرف مرحبا، ولكن ما نتقصاوش من طرف التحكيم. هذا الشيء ما غاديش نسمحوا فيه. المغرب دار تنظيم عالي، بقى غير التحكيم يكون في نفس المستوى. الا ما قادرين تجيبوا الحكام برا، في الاخير نتمناو الماتش يدوز في اجواء رياضيه نقيه والله يجيب لنا الحق. وفي هذا السياق خصنا نوضحوا باللي الجامعه الملكيه لكره القدم ما دخلاتش في هذه المعركه بشكل عشوائي، ولكن دخلات بوثائق ومعطيات دقيقه كتثبت باللي كاين خلل كبير في تدبير ملف التحكيم. واللي واقع دابا هو ان رجله الحكام داخل الكاف ولات تعيش توتر غير مسبوق، حيت كاين ضغوطات من جهات مختلفه، وكل جهه باغيه تدفع المصالح ديالها على حساب النزاهه. وهذا الشيء هو اللي خلى الباتريس موتسيبي يوقف كل شيء ويطالب بإعادة النظر في التعيينات، خاصة من بعد ما وصلاته الرسالة باللي المغرب ما غاديش يسكت على أي تلاعب. وراه بان بالواضح أن تأخير الإعلان على الطاقم التحكيمي ماشي صدفة، ولكن هو محاولة لتفادي فضيحة كبرى كانت غادي توقع إلى تعيينوا داك الطاقم اللي هضرنا عليه في الأول. وخصنا نفكروا مزيان كيفاش الماتش بهذا الحجم، ماتش الربع النهائي بين المنتخب المستضيف ومرشح للقب، ما يكونش عارفين شكون هو الحكم حتى لاخر لحظه. هذا السؤال بوحدو كافي باش يخلينا نشكو في النيات تاع شي ناس. وزيد على هذا الشيء دخول صامويل على الخط، ونحن عارفين شنو التاريخ ديالو هو مع التحكيم والضغوطات، كيزيد يعقد الوضع اكثر. من جهه اخرى المغرب دار اللي عليه وزياده، تنظيم امن ملاعب جماهير استقبال كلشي في اعلى مستوى، وهذا الشيء شهدات به الدول الكبرى في افريقيا قبل اوروبا. وبقات غير حاجه وحده، خليو الكره تلعب في الملعب بلا تدخل، حيث اذا تعدات نفس السيناريوهات ديال الظلم راه المره هذه ما غاديش تدوز داكشي ماشي يدوز داكشي بسكوت لا جماهير ولا مسؤولين. ونختموا بهذه الكلمه هذه، المغرب ما بقاش ضعيف وما بقاش ساكت، واللي باغي يغلبنا بالكره في الملعب وماشي بالصفاره.
الجامعه الملكيه دارت اللي عليها، والسيد فوزي القجاع بين باللي المغرب دابا واقف وما غاديش يسكت على حقه، والكره دابا في الملعب الكاف اما نزاهه وشفافيه واما فضيحه تاريخيه. احنا المغاربه ورحنا متحدين وواثقين في المنتخب نتاعنا، كنتمناو يدوز هذا الماتش في اجواء نقيه واللي يستاهل يربح. كانت معكم إسراء، شكرا على حسن المتابعة، ما تنساوناش من الدعم، ونتلاقاو في فيديو جاي إن شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.